أنا المحامية كنانة. أملاك دولة، أملاك دولة حبيبي، أنا نقابية، فتح عينك. ممنوع اللمس، ممنوع التصوير، ممنوع جلب الحيوان. لا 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 لا. يا على عيونك نزعتها هيك، لا تقلي الست. فيها على الحظ، الله بيعطي الحلاوة اللي ما له. والعدالة تقضي بالضرورة بعدم القبض على أي مواطن بدون إذن النيابة.